السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو اخباركم يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلام. شباب، حبيت اشارك معكم مجموعة من المعلومات بخصوص المشاكل اللي تيجي في المحركات تبع التفتفة. لما تكون التفتفة خفيفة مرة تكون مزعجة، ويصعب كشفها او يصعب تحديد بالضبط ايش المشكلة اللي مسببة التفتفة. طبعا لما يجيك صاحب السيارة بيقول لك أنا غيرت البواجي، غيرت الكويلات، غيرت البخاخات، يعني ما يخلي لك يعني الأشياء اللي هي مفروض تتعمل، يعني التصفية تبع الماكينة معاملها، هو يقول لك أنا مسوي كل شيء ولسه التفتفة موجودة في السيارة. طبعا تفتفة بسيطة مرة، زي ما تقول فيه تقطيعة بسيطة مرة. فدائما انا اي سياره تجيني فيها مسفاير، قبل ما اغير اي قطعه، قبل ما احكم على اي قطعه، لازم اول شيء اعمل الكمبريسيون تيست. الكمبريسيون تيست يا شباب اللي الكل يعني ما يخفى على اصحاب الحرفه واصحاب المهنه، انه الجيج هذا، تجيب الجيج تبع الضغط وتفحص الضغط جوا الماكينه. شغل ستارت. بالنسبة للمحركات هذه يا شباب، إذا كان الضغط عندك 150 وفوق فهو أوكي تمام. إذا كان عندك الضغط من 150 وتحت، أو أي سلندر تلقى فيه الضغط أقل من 150، هذا يعتبر أنه ضعيف، واحتمال يسبب لك مسفايرنج، واحتمال يسبب لك نقص الزيت طبعا على المدى البعيد. إذا كان عندك ضعف في الكمبريسيون. في حاجة، إذا كان عندك أحد البلوف يعلق، سواء حق الهواء ولا حق النار، برضو في له طريقة حقت كيف تكشفه وكيف تعرف انه منها المشكلة. لكن احنا بنشوف بصفة عامة، راح نفحص الضغط. اذا كان الضغط طبيعي معناته البروبلم اكستيريور، يعني المشكلة خارجية، يعني يا فيه بخاخ، يا فيه كويل، يا فيه سبارك بلوج. وبرضو السبارك بلوج دائما الجاب هذا يلعب دور في المسفايرنج، دور كبير برضو، واحنا راح نمشي معاه ضربة ضربة لنكشف الخلل ان شاء الله ونعلمكم فيه. بالنسبة للسلندر هذا يا شباب اللي هو رقم 6، طبعا فيه شوية الضغط نازل تقريبا بحدود 20 بي اس اي عن البساتم الثانية، لكن انا ما راح اخذه بعين الاعتبار لين اخلص التشيك على جميع السلندرات، وما راح اخذ بعين الاعتبار الضعف هذا في الضغط لين اتاكد من مجموعة من النقاط عشان احكم على المشكلة وامسك المشكلة بالضبط. كده يا شباب هذا اخر بيستم. كما تلاحظون الضغط فيه 150. كذا راح نقول انه الضغط تقريبا بنسبة 90 او 95% كويس في الماكينة هذه، فراح نستبعد انه يكون فيها شيء في الداخل لغاية ما نتأكد من أنه الأشياء الخارجية، حتى ولو يقول لي أنا الزبون تراني مغير، فلازم إيش؟ أشبك الكمبيوتر حقي وأقرأ مجموعة من البيانات عشان أتوصل للحل، وعشان أعرف المشكلة تبع المسفاير هذه تجيني من فين. مع العلم أنه السيارة ما فيها كود، ما فيها أي شيء، يعني الكمبيوتر نفسه ما علمك أنه في مسفاير في أي مكان. والرجة او التفتفة اللي في السيارة على الخفيف اذا دققت فيها بتحس فيها، ومزعجة الصراحة. يعني ما هي ماكينة صافية مرة، لا بتشتغل شوية وتنزل، وبعدين فهمتوا كيف اوضح لكم اياها، فبتحس انها بتقطع. زي ما تقول البوجي لما يكون عندك واحد من البوجي تعبان، زي ما تقول اذا عندك كويل مش كويس، الباور فيه مش كويس، زي ما تقول البخاخ عندك فيه ضعف احد. طبعا في الحالة هذه يا شباب، حتى لو يقول لي الزبون انا مغير القطع، مغير كويلات، مغير، فلازم اسوي الفحص حقي انا بناء على قناعاتي، وبناء على الافكار اللي موجودة عندي، وبناء على ارتباط تبع الاحداث، عشان اوصل للمشكلة واحلها. حتى لو يكون، لانه حتى القطع الجديدة ممكن يكون فيها مشكلة، لكن كيف اكشفها انا كفني او كمهندس؟ ولازم اتبع مجموعة من الخطوات عشان امسك العلة هذه واحل المشكلة. بالنسبة للبواجي يا شباب، بعد ما نفكهم من السلندرات لازم نرقمهم،
يعني 1 2 3 4. نجيب الفيلر جيج ثم نوزن الجاب تبع البوجي. إذا كان الجاب أكثر من 1 ملي ارميه، إذا كان أقل من 1 ملي حاول تعدله. يعني أحسن جاب هو 1 ملي بالنسبة للمحركات ال1 يو ار وال3 يو ار كلها. 1 ملي الجاب هو البيرفكت. دائما يا شباب ليش أنا أدقق في الفحص؟ لأنه لما تجيك مشكلة يعني فيبريشن بسيط مرة، ففي أغلب الحاجات يكون موضوع تافه أو يكون الموضوع بسيط يعني. وعشان كذا تقولوا لي يا أخي أنت تدقق في الفحص وكذا. أدقق في الفحص عشان أكشف العلة. تخيلوا معي الآن وأنا قاعد أدقق، يعني جاء قال لي أنا غيرت البواجي جديدة. فيها أي واحد، يعني حتى أي واحد بيشيك بيقول خلاص بواجي جديدة، خلاص بيفكها بيسوي فيها كذا بواجي جديدة خلاص. هنا بيشيلها من قائمة الاحتمالات. وهي لا، بالعكس، أنا لما يقول لي مغير بواجي جديدة هنا لازم أفك البواجي هذه الجديدة وأشيك عليها نفسها. تخيلوا معي وأنا الآن قاعد شغال قاعد أفحص يعني وأدقق في الفحص وأشوف إيش ممكن يكون منه، إيش السبب التفتفة هذه. لقيت إنه البواجي طبعا، تخيلوا معي وأنا قاعد أشيك على الجاب، يعني جبت الفيلر جيج وأشيك على الجاب، لقيت الجاب تبع البواجي كلها 100%. شايفين؟ لكن اكتشفت حاجة. لاحظوا معي هنا، شايفين البوجي هذا من وين مضروب مشروخ؟ خلنا نسوي فوكس. والله يا سلام، شايفين كيف الحين البوجي هذا الشرخ هذا؟ شايفين كيف؟ طبعا الآن يوم اكتشفنا الشغلة هذه يا شباب راح أجمع وأغير البوجي هذا. طبعا راح أجمع وأجرب السيارة. إذا هي صفت تمام، معناته لقينا العلة ولقينا المشكلة. إذا ما صفت نشوف اللي بعده. بالنسبة يا شباب للمشكلة هذه اللي في البوجي هذا الشرخ هذا، في الغالب أنه يجي مثلا الفني يكون شغال يطلع البوجي من كرتونة فيطيح له البوجي في الأرض طق، يقوم رافعه من الأرض ويقوم رازعه مكانه. أو لحظة التركيب في بعض الفنيين يرمي البوجي بالطريقة هذه على جوا الماكينة يعني في البايب، فبيصير تاتش بين هذا وبين البايب، ممكن يسبب الشرخ هذا وممكن يغير معايا الجاب، يعني يتضرب هذا ويغير معايا الجاب. فأفضل طريقة أنا أشوفها للتركيب هي تجيب لك لي زي هذا، تمام؟ تجيب اللي ثم تركب فيها البوجي بالطريقة هذه، تمام؟ زي كذا، وراح تركب البوجي بكل أريحية وبكل شو اسمه، يعني ما راح يصير شيء للبوجي، ما راح يتضرب، يعني انت مأمن شو اسمه السيراميك اللي هنا، وفي نفس الشيء الجاب راح ينزل السنة في مكانها وما راح يجي شيء لا الجاب ولا السيراميك، وراح تركب البوجي تبعك بطريقة سليمة وبطريقة كويسة. تمام يا شباب؟ ان شاء الله بخلص اشغل ونشوف الفيدباك، نشوف ان شاء الله النتيجة كيف راح تكون. بالنسبة للمعلومات يا شباب تبع الكومبريسيون تبع الجاب وتبع أي سيارة تبغى تشتغل عليها، لازم يكون عندك الداتا شيت تبع الفحص. كما تلاحظون لازم يكون عندك الداتا شيت اللي هو المرجع اللي أنت بناء عليه تقرر الشيء هذا كويس ولا مش كويس. طبعا البيرفكت كومبريسيون هو 189 بي اس اي، 145 هو أقل شيء، وإحنا لقيناه 150، يعني يعني مش 100% لكن أمور ماشية يعني. بالنسبة للجاب يا شباب اللي تكون بين الإلكترود والبلاتينيوم اللي هي تكون في 1 إلى 1.1 كأقصى شيء مليمتر. طبعا زي ما احنا فحصنا ولقينا الأشياء كلها تمام، يعني بناء على الداتا شيت يتم الفحص ويتم تقييم القطعة والتأكد من سلامتها. طبعا يا شباب دائما في تتبع أو عمليات الكشف على الميسفاير، لما يكون عندك ميسفاير أو احتراق غير كامل 100% أو رجة خفيفة في السيارة، فدائما احرص على تشغل السيارة تخليها لين تسخن، يعني لين تمسك كذا حرارتها الطبيعية كما تلاحظون، ثم تجي وتقرأ البيانات. أوكي، تقرأ البيانات وبناء على المعلومات اللي موجودة عندك في راسك وعلى ترابط الأفكار اللي موجود عندك. دائما نتكلم عن المعلومات وترابط الأفكار، لأنه الميكانيكا والكهرباء وكلها مجموعة من الأفكار تكون مترابطة فيما بينها. كل ما كان عندك ترابط الأفكار كل ما كنت
ناجح في التشخيص وسهل عليك تعمل ديتكت للمشاكل. طيب لاحظوا معايا هنا يا شباب، عندنا الفيول تريم اللي هو اللونج. طبعا الفيول تيرم في عندنا اللونج فيول تيرم والشورت فيول تيرم. فراح تلاحظوا معي عندنا في البنك 1 سنسور 1 بيقول انه في عندنا لونج فيول تيرم ب7 درجة، تمام. وفي عندنا الايدل سبارك ادفانس فيه 5 درجة. طبعا العلاقة تبع الايدل سبارك ادفانس هذا اصلا لازم نعرف التعبير يعبر على ايش معنى الايدل سبارك ادفانس. واللونج فيول تيرم والشورت فيول تيرم برضو لازم نكون فاهمين وعارفين ايش على ماذا تعبر هذه المصطلحات، عشان لما نيجي نقرأ البيانات نعرف احنا بتوجهنا وين، وراح نحدد المشكلة وين، وكيف راح تكون العملية تبع التشخيص اللي راح تقربني من المشكلة واللي راح تقربني من الخلل. طيب الآن يا شباب راح أفك البوجي اللي لقيناه مشقوق، تمام. راح أفك البوجي اللي لقيناه مشقوق وراح نركب بوجي سليم، وراح نشوف هل راح تفرق معنا القراءات ولا لا. يلا تابعوا. بعد ما غيرنا البوجي يا شباب اللي كان مضروب، نزل معانا الايدل سبارك اللي هو 8 للزيرو كما تلاحظون، والنتعة اللي كانت في السيارة صفت مرة، والسيارة الآن طبيعية وأمورها تمام ما شاء الله تبارك الله. وزي ما يقولوا دائما لا تستعجلوا في اتخاذ القرارات، ولا تستعجلوا في تغيير القطع من غير ما تتأكدوا 100% وتشخصوا 100% وتعرفوا القطعة اللي منها المشكلة قبل ما تقوموا بتغييرها إن شاء الله. وأموركم راح تكون في السليم، ونتمنى التوفيق للجميع، وتحياتي لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.